مرتب، اسطنبول ماركة. خل افتح لكم وحده، خلينا نشوف. شوفوا لي السحاب مالتها، طبعا شغل حيل حيل راقي. شوفوا لي من جوا شلون تجي مقسمة، تجي مقسمة من ناجوب من ناجوب، سحاب بالنص، مكان مال خزن، كلش حجمها كبير، تاخذ مكياج، تلم لكم مكياجكم، هوستكم كلها تلمها. وبيش العروض اليوم؟ قطعتين ب 5000، قطعه 3000، قطعتين ب5. شوفوا لنا الجمال. طبعا هاي lunch box مو جنطه اعتياديه، خل افتح لكم اياها وشوفوها. تجي من جوا حافظه للحرارة وللبروده، وشكلها حيل حلو، وكمية خير من الله عندنا. وبيش العروض اليوم؟ ب1000 دينار بس. شوفوا لنا المفارش الرمضانية، باعوا لنا الجمال ذهبي. هذا موديل، هذا موديل ثاني. ليش العروض اليوم؟ 500 دينار القطعة، 500 دينار صارت. شوفوا لنا هذا الفانوس حلو، وهذا ال table lamp مالته، هذا يصير بصف الشربايه table lamp مو فانوس هذا، بس باعوا لي الجمال. هذا على 1000، وهذا الكبير اليوم ب 2000 دينار، عروض الاثنين ب 2000 دينار. جماعة الأسود وين؟ محبين الأسود وين؟ شوفوا لي الجمال، شوفوا لي الأناقة. ليش العروض اليوم؟ الأسود ويا الذهبي 10000 دينار. شوفون اليوم توفر لايلون تحلية، خلي يشوفون شلون يقعد على الميز حلو، ذهبي زجاجي كلش حلو، لمعته حلوة، اللايلون حيل ثخين، باعوا لي التخم مالته عدة استخدامات. العرض مالته 140 جوكر، يصير على أي ميز. الطول انتم حسب اللي تريدوه، متر مترتين ثلاثة. ليش المتر مالته؟ ب 2000 دينار، ب 2000 دينار. شوفونا اللايلون والميوزر توفر. طبعا اللايلون تعال تقرب لي، ثخين كلش، متعدد استعمالات، مو استعمال مرة واحدة، هو ما سحقت بالفيديو. وبيش اليوم العروض مالته؟ المتر مالته ب 2000، العرض مالته يجي 140 جوكر، يصير على اي ميز، والطول حسب اللي تريدون انتم، متر مترتين ثلاثة حسب ما تريدون. المتر مالته ب 2000 دينار وما عليكم بالسحقه. اليوم اجتنا سفر رمضان خاصة مال ميوزه، طبعا الخامة مالتها كلش عريضة، هاي عده استخدامات مو استخدام واحد. العرض مالتها 140، يعني على اي ميز تصير جوكر، اي ميز تصير عليه، الطول حسب اللي انتم تريدوه. المتر مالتها ب 1000 دينار، 1000 دينار فقط. كرسي مال اطفال مال اكل ويا ال stand مال اكل، طبعا هذا ينشال يصير كرسي اعتيادي ويا ال stand هم موجود. ليش عروض اليوم؟ 5000 دينار. شوفوا لنا عروض اليوم، بس باعوا لنا هاي التقديميه ايش كبراتها، حجم حلو، تمريه حلوة. وبيش اليوم؟ 5000 دينار. اليوم جبت لكم دوش يشد على المغسلة، هذا مباشرة على المغسلة، تريد دوش تريد بوري ينزل اعتيادي على مكان المغسلة، مغسلتكم ناسيه ما تقدر تغسل شعرك، هاي جبت لكم الحل، دوش حلو ويا القاعدة مالته، قاعدة لزق وينشد على المغسلة، تحكم للمي بالنانه عندكم، منها هم تحكم ثاني للمي، وستيل درجه اولى. شوفوا لي الترتيب مالته. وبيش عروض اليوم؟ ب 12000، ب 12000. شوفوا لنا ايش جانا اليوم، مفارش مال تخم مال ميز عفوا، جتنا وجبة جديدة قبل نشرناها وهسه جتنا وجبة جديدة، هذا يصير بنص الميز، المتره مالته تجي 1000 دينار، 1000 دينار فقط. شوفونا اليوم ايش جبنا لكم، شيء حلو ومرتب، مبخره مال سيارة، باعوا لي هذا على الجداحه مال السيارة، شوفوا لي البخور مالته، باعوا لي شلون التبخير حلو، هذا تعطر بيه سيارتك، فشي كلش حلو مرتب، ذهبي لون طلاء ثابت ما يروح، وعلى الجداحه مال السيارة. وبيش العروض اليوم؟ ب 5000 دينار، والبخور هم موجود، هاي العلبة كاملة ويا الزجاج مالتها 3000 دينار. الموديلات الجديدة مال الخضار، باعوا لنا السنادين حلوة، باعوا الخضار ايش قد حلو مالته 30000 عروض اليوم. موديلات الخضار الحلوة، باعوا لنا الجمال والاوراق الدبل. وبيش عروض اليوم؟ ب 15000 بس، باعوا لنا الجمال ب 15000. هاك حبيبي هاك. شوفوا لنا التعاليق الرمضانية الحلوة، طبعا هذا اكريليك كلش لونه حلو اسود، تعاليق رمضانيه وعده اشكال، هذا موديل، هذا موديل، هذا موديل لا، وكوم اكو بعد موديلات. وبيش الاسعار اليوم؟ ب 2000 دينار القطعة صارت. لكم يوم طوبة بس حلوة ما جهال، فيها حبل، هاي على مود لا كل شوية بكسريكم غراض، طوبة ويا الحبل مالتها، قطعتين ب5، قطعه ب 3000. فازات ال double مال عصا موسى، مال كل شيء تشتغل، مال ورد، كميات خير من الله، بس قاعد نلمع بيهن ونعرضها لكم. بيش العرض اليوم؟ 5000 دينار، ومفتحين يوميا من 10 الصبح لل 11 بالليل طول شهر رمضان. صينية حلوة مال حلويات مال الموديل الرمضاني، يجي طابقين، طلاء ثابت ما يروح، هذا الصفر من الثقيل. بيش العرض مالتها؟ 20000، 15000 عفوا. عروض الفرفوري مستمرة، فرفوري كل القياسات كل الانواع. شوف لي هاي الميوزة شو تريدون من نوعيات، مخطط، خط اسود، الساده، كله موجود. بيش؟ كيلو ب1000 دينار، الكيلو ب1000 دينار، كل هذا الكيلو ب1000 دينار. شو وفرناكم اليوم؟ فرش مال عجين ويا مال صنع المعجنات. طبعا هاي بها عده موديلات، كل الموديلات وفرتكم اياها. بيش القطعه؟ 1000 دينار، كل مكان 2003 1000 يمنه. واني الحلو الذهبي والطلاء الثابت ما يروح، وهذا جام مو اكريليك، وقياسين كبير والصغير. بيش عروض اليوم؟ set ب20000، set قطعتين 20000، طلاء ثابت ابد ما يروح. الكواب ال double مال نسكافيه مال كل شيء، كميات خير من الله، والسياحي هم موجود وهم كميات خير من الله. ليش العروض اليوم؟